لوين اخذني؟ نروح على القرية العالمية بدبي. هيدي يعني عن جد المنفس تبعنا، قد ما كثير بنحبها بننبسط فيها. وقريبة على بيتنا، يعني منا بعيدة من بيتنا. 10 دقائق بالسيارة تقريبا. 100%. وشو كمان؟ ليش هيك طالع وجهك مثل البطيخة؟ حاسة حالي نصحانة. عيسى عم يتنمر علي. لا. لا للتنمر. بس عن جد ليك وجهك مثل باذنجانة. ممكن بالسيلفي هيك بيطلع. شو كنت بدي احكي لك؟ نساني شو كنت بدي احكي. يلا ما هو شو يا الله الطقس، الطقس. يا الله شو بتحكي؟ يا الله شو بتحكي؟ على فكرة الطقس كتير كتير حلو مبين على فكرة. بتعرفي شو؟ عم بتعرفي يصير. شو؟ شو رايك؟ شو رايك؟ عن جد بتحداك انا ساعتين، ساعتين ما تحكي شيء بالمرة. هلا بنطلع بالسيارة. ساعتين؟ بنروح ونجي وما بتحكي شيء بالمرة، والله العظيم اللي بتطلبيه انا حاضر له، بس ساعتين ما بتحكيش ولا كلمة. ساعتين؟ طب خليهم ساعة. ساعتين. هلا يا 5:15 هلا. شو؟ اللي بدي اياه، اللي بدي اياه، اللي بدك إياه وقد والله. التحدي اللي انا وقسما بالله قد التحدي اللي بدك وانا إياه. قد التحدي. انا هلا رح اسكت مدة ساعتين ولنشوف عيسى اذا رح ينفذ الشيء اللي انا بدي اياه. ساعتين. ليلتك سودا. هلا 5:15، عن جد ما عم بحكي، 5:15 هلا 5:15، 7:15. ل 7:15. ل 7:20. خلص ماشي، انا موافقة، بس شو ما بطلب منك. والله العظيم شو ما بتطلبي، والله خلص العظيم. okay يلا هلا بنشوف. ساعتين، ساعتين، ساعتين. ساعتين خلص، من لقيك معناتها من هلا انا رح بطل احكي. ها هاي رح نطلع هلا بالسيارة، رح نشوف بالدقايق هلا قد ايه انا لازم اسكت. بسم الله ما بطول، استنى. طولي 170 بس للاسف السيارة هي القصيرة. قد ايه الساعة هلا؟ هلا يعني خمسة وثلث صارت. خمسة وثلث، سبعة وثلث أنا رح أحكي، بس الله يعينك بكرة رح يكون في الحكي. ورح نشوف شو التحدي. طب يلا بدك تسكتي من هلا، انت هلا خمسة وثلاث يعني على السبعة وثلاث. يلا خلص ماشي، يلا bye، أنا رح بطل أحكي. ويريد. هلا بس ننزل على لبنان بدي اخذك على سوريا تروح عند اهلك. شو؟ شو؟ احكي ايه ولا لا؟ بدك تقولي ايه ولا لا؟ اذا ايه عشان عن جد خلص شوف حدا نحجز لك سيارة وتروح دغري على سوريا. لا بدك ما احكي ايه ولا لا، بدي اعرف ايه ولا لا. خلص اذا ما حكيتي ما حتروح على سوريا، اذا ما حكيتي ما حتروح على سوريا. انا عم حاول يعني ما بدي اياها، يعني حرام ما بدي اياها تخسر، بنفس الوقت انه بدي صعب التحدي عليها، عرفتوا؟ بدي صعب التحدي عليها. طيب بدي احاول، بس هي بس بتعرفوا شو يعني عن جد يعني صار لها ساعتين، يعني تقريبا صار لها شي ساعة ونص ساكتة او ساعة يمكن اكثر بشوي، فحاسس هيك انه لا لازم تحكي. يعني هو لما تحكي كمان بنقول لازم تسكت، لما تسكت بنقول لازم تحكي. وبعدين يعني وبعدين ولا مش طايق. والله حتى انا تعبت، يعني انا عم بحكي مع حالي. صارت الساعة 7 وريما فازت. فزت واخيرا رح صير. هلا بالحكي ببطل يطلع معي مزبوط، بس مقضيتها اكل، يعني عم فش خلقي بالاكل، ما في غير عم اكل. هلا هي فازت يعني، وقلت لها يعني انا عشان حلفت صراحة، قلت لها انت اللي بدك اياه اللي بتطلبي حنفذ لك اياه. هلا انا رح اطلب منه طلب كثير بسيط كثير، بدي سلسال ذهب. سلسال ذهب؟ ذهب. يلي بده يلعب بالنار شو بيعمل؟ بيحرق اصابعه. خلص لكان بدنا ننفذ لها هلا طلب ريما، وحنروح على سوق الذهب بدبي ونشتري لها الذهب. تفضل. ربحت التحدي. تفضلي يا مدام ريما. ربحت التحدي. ما تتحداني بهيك امور، ما تتحداني. لا بس هلا يعني بدك تنقي عقد صغير يعني، ماشي؟ حبيبي انا بكفي، انت حلفت قلت والله العظيم بنفذ لك اي تحدي انت بدك اياه. انا الصراحة ما في شيء ببالي هلا اللي بيعجبني. يلا خير بعين الله. انت اللي بدك تتحداني، انا ما حكيت شيء ولا قلت لك شيء. خير خير خير. تعال تعال سلام، بدي هيك شيء انا. تعال اقول لك شو، ما كثير حبيبي، ما بحب ال over انا، بتعرف انت. بدك هيك بس؟ هذا مش over؟ هذا مش over، بدها هيك شيء بتقول مش over. احسن شيء اني خسرت التحدي لعيسى، ولكن هلا بمحل الذهب وقاعدة عم نقي سلسال ذهب. هاي عيسى خسر التحدي. يا عين على شو؟ على خسارتك. شو يا عين؟ بس خلص يلا. شو وضعك بعد ما خسرتك ودفعتك مصاري؟ لك يا عمري فداكي، يا عمري فداكي. شايفتك رح تبكي. بس هذا اخر تحدي بحياتي. انا معي لا تدخل هيك تحديات، اذا بتقلي اسكتي يوم كامل وبرجع بشتري هيك شيء بسكت. مش هلا بدك تعودي هلا الساعتين اللي سكتيهم بدك. طبعا بضل هلا عم احكي الله يعينك، هلا يمكن احكي انا ونايمه. طب اسكتي لك بعد يوم. ايه شو ايه بسكت، شو مقابل شو؟ ولا شيء. لا اكيد لا، ما بسكت يوم كامل مقابل ولا شيء. خلص ما جبت لك هذا، يعني سكتي يوم كامل. لا لا خلص هذا مقابل هذا سكتت يومين، ساعتين. طب يي ساعتين انا وانربط لساني في كلمات صارت تطلع معي مقطوشه. طب هات هات التليفون ونفتح ال location. هات.